السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا البارت السادس. لا بغيت قاعد بالقاع أبكي وأبجف. رجلي ما أقدر أوقف عليها من الهبطة أكلت. معظم الناس، معظم أهل السيارات وقفوا ونزلوا من سياراتهم وإجوا يمي أسمعهم يصيحون سلامات. بس كنت مدنقة وأرجف، وهذا طبعي. أخاف بشكل مو طبيعي تقريبا، أخاف من كل شي. الدرجة من أجوع لو عطش بالليل ما أنزل أبد لين أخاف. حتى من أطلع للسوق لازم أمي وياي، وأبقى لازم عباتها مثل الطفلة. راح تقولون تبالغين، بس الله يشهد هذا طبعي. حتى من الحشرات الغير مؤذية أخاف وأنهزم منها. شخصيتي جدا ضعيفة. يمكن يضربني راجلي أنطيه الخد الثاني. رفعت راسي من سماع صوت ساندرا تصيح من بعيد، بوعت لها وعيوني مغشوشة مغوشة من الدموع. كأنه استنجدت بيها تخلصني من الموقف والفشل. ساندرا، لا يا روحي، خو ما تأذيكي. راها بالعفو منك أختي، بس أريد أخذها المستشفى، خاف بيها شي. لارا ما بوعت بوجهي لأن الشمس بعيني وعيوني مغوشة. قلت له بصوت متقطع: ما بيه شي، هسه تصير زينة. ساندرا، لا باوعي. صدمج. لو لا، حتى إذا تعودتي ناخذك المستشفى لا تعاندين. لا استندت على ايدها وقمت حتى ازيل التراب التبس ملابسي تبس. صرت ابعد التراب. سمعته قال: راهب تفضلوا وياي اخذكم على البيت، ما اقدر اترككم بهذا الوضع، خاصة انا السبب. واذا بيت شي يكون افضل اروح للمستشفى. لا رفعت راسي، انتبهت شكله صدمني. هو عسكري ما اعرف شنو رتبته. باللحظة تملكني شعور الخوف، ما اعرف ليش، بس يمكن بسبب حدة ملامحه. قلت له: شكرا، ماكو داعي وما صار شي، بس انا انهبطت. تقدر تكمل طريقك، ما يحتاج توصلنا. حسيت سندرا نتستني بعكسها. ساندرا: اي شكرا حضرتك، بس خاف اسوي عليك زحمة. لارا خزبتها بس خلتني امام الامر الواقع. ما قدرت افشلها قدامه برفضي. اضطريت اقبل. لزمتني ساندرا لان الدوخة لازمتني. صعدنا من الكشن ورا وهو صعد يسوق. اول ما صعدنا اشتميت ريحة عطرة تابسة السيارة. عطر مو طبيعي، كلش حلو. رفعت راسي، اجت عيني بعينه، تنقت: راهب، ممكن العنوان بلا زحمة؟ لا ساندرا، انطت العنوان بيت أهلي لأن بعدني ساندرا أستاذ راهب، اسمي راهب. لارا بالهوا وقمت أكحن. يابو طلع حتى اسمه يخوف، مثل شخصيته تحسه مجرم، مو بالجيش والله رتبته. ساندرا أستاذ راهب بغداد الجديدة حي. راهب ماشي. لارا طول الطريق سكوت. وصلنا الغريب بيت أهلي. جلع صوته وقال: راهب، هذا الكارت مالتي، خاف الوالد يريد يقدم شكوى لو شي ثاني. لا باوعت له وعينه بالمراية. قلت له: شكرا، ماكو داعي وما صار شي. استوجب الاتصال بحضرتك. يكفي أخذنا من وقتك ووصلتنا لهنا. تركته ونزلنا. سمعت ساندرا تشكى من عند عفتها ودخلت البيت. اجت وراي. دخلت الاستقبال، قعدت على الغنفة، أعصابي ترجف، متوتر على شنو ما جاي أعرف. اجت أمي وساندرا حكت لها المقتل، وأمي خطية ظلت تلو تريد تعرف الرجال حتى تتعارك وياه. تالي قلت لها يوم مال الأمانة الغبية صرت بالطريق، والرجال سوى جميل ويانا، ووصلنا البيت لهنا وخلصنا ما صار شي. تركتها وصعدت الغرف. نزعت قميصي وجاي ألبس. انفتح الباب ودخلت ساندرا. درت وجهي، كملت لبسي، وقعدت أعدل بشعري. ساندرا: عيني شبيج؟ ليش ما شكرتي الرجال؟ مو زين وصلنا؟ لا ماكو داعي، انتي كفيتي ووفيتي ويا هذا مرهوب مدري يرهب. المهم، بس اسمه يخوف. ساندرا: يصدق ذكرتيني. لا طلعت الكارت من شنطتها. قلت لها: عزي بعينك، ليش اخذتيه؟ شو تسوي بيه؟ ساندرا: بصراحة ما قدرت ارفض وافشل الرجال. شفتي انت شلون هيبة وشخصية، بس ملامح تجلط على بالك ممثل تركي، ولا جسم يبوع على عضلاته اللي يشوفه يقول ملاكم. لا رفعت حاجبي. قلت لها: والله لو ما اخذت له صورة هواي احسن. ساندرا: من وراك ما لحقت ام داج. لارا: عزة، صدق تحجين انتي؟ ساندرا: والرب صدق لك انت، انا ما ادري ليش حظي يوقع على قدامي مسلمين الساكين. لارا ضحكت على سوالفه. قلت لها: وليش نبيكم داعي لكم بالجمال، وفعلا انتم تخبلون احلى من عندنا. احنا كل 100 جبار يطلع واحد حلو بيهم. بغينا نضحك. وساندرا لا تملك. اخذت من ايده غريته مكتوب: النقيب راهب ضياء الدين ياسر. انتبهت لاسم الاب والجد. اسم الاب نفس اسم عمه، والجد نفس اسم جدي. اجت ببالي فكرة: لا مستحيل، انا اللي اعرفه عمو مات وما عنده ولد، لان خلفته بس بنات اكيد تشابه اسماء ولا اكثر. هو هسه انا خبصت نفسي بيه وبالاسمه.
شمرت الكارت على ساندرا، قلت لها شو ايش نسوي بيه؟ شنو هاي؟ فتحت المجر وخلتها بالجرار. ساندرا يمكن يجي يوم تحتاجينه، قابل شايلتها على قلبك تركي هنا. وفعلا تركت الكارت، نزلت تغدينا، نزلنا تغدينا، وبعدها اجى اخوها اخذها. مر اليوم عادي لان التهيت عند اقرا عندنا امتحان باكر. ثاني يوم اجى أو منذر أخذنا للكلية. انتهت المحاضرة الأولى، وأخذت ساندرا حتى نتريك من النادي. اجت بسمة ويانا بالجروب، وعصام وياها انضموا لنا على الريوق كالعادة. توقع العزيمة براس عصام. كنت منتبه على نظراتها على بسمة، أكيد معجب بيها، بس طبعا مو شخص جريء يعترف بسرعة. عيونها فرحة، أكل البنية بنظراته. آخر شي ترخصت وراحت. هو عيونها وراها. اشتري له بيدي قطع على اللحظة. هي وين وصلت؟ عصام الباب بيتهم. رجعتيني بالدفرات لارا. أضحك لعد ما تعترف لها يا حظي. عصام خاف أطلع متوهم، ما تطلع تحبني وساعات أخسرها حتى كصديقة. خليني ساكت أحسن. لارا عرفت ضايج، لين كاتب مشاعر متردد. يخطي خطوة، خايف يرفض، وساعتها شعور الرفض أصعب بهواية من السكوت. عرفنا وراح، وساندرا راحت تجيب مرطبات. حسيت خيال صار فوق راسي، ورفعت عيوني مبتسمة. عبالي اجت ساندرا، بس تفاجأت. راهب، تسمحي لي اخذ من وقتك كم دقيقة؟ لا، تفاجأت بجيته للجامعة. شلون عرف كليتي ومكاني؟ بس بعد موقفه وياي لأن وصلني للبيت ما حبيت أجرحه، ما حبيت أحرجه، لذلك تصرفت وياه بكل أدب وياه. قلت له أكيد تفضل. كان لابس زي العسكري ولابس النظارات، مزاحن وحاطهن على قدامي على الميز، ويا موبايله وسويتش السيارة. ذهب ما صار لي فرصة أعتذر الباهي على اللي صار، وحسيت نفسي مقصر، لذلك شفت من واجبي أجي وأقدم اعتذاري مرة ثانية. لا دنقت، قلت له وأنا قبلت اعتذارك من الباحة، لأن ما صار شي يستوجب الاعتذار. وثاني أنا اللي صبت بطريقة، لذلك ماكو داعي تجي وتعتذر. ذاهب ليش أحسش عصبية؟ ممكن تهدين؟ لا، ما انتبهت لنفسي أحكي بحده، لأن أباوع البنات الموجودات بالنادي كلهن عينهن علي. اجت ساندرا وهي هم تفاجأت بوجودي، سلمت علي وبس ساكتة ومدنقة. ألعب ميدالية الجنطة من التوتر، ما أقدر أرفع عيني بعينه. تحس عيونه تاخذ الشخص المقابل إهابة بدون وعي. ترخصت منهم وقمت حطيت جنطتي على منتني وتوجهت للقاعة. أكو طالب غثيث وخفيف بشكل يصدشن رايحة والجاية. هواي تقدمت بي ببلاغات ويرجع بسبب الواسطات. مرات اسمه يشمر حكي، بس اتجاهله. مريت من يمه، سمعته قال أمير أبوي أموت على الأخضر والجو الأخضر. لو يطيح بيدي شو خلصة مني. لا، حسيت رجلي واحدة تطق بالثانية. بدأت ألتفت أرزله لأن مبين يعاق. ما أحس غير انزل انزنق من قميصه، والمطل بالقاع والاسم راهب قاعد على صدره يضرب بيه بوحشية. قمت أرجف، والطلاب التموا ويوقفون بيهم. بس شنو هذا؟ مثل الجبل ما ينزاح. حتى من شالوا الولد وياه، وطاح لطرب خلى حلقه يذب دم. اجت العمادة والدكاترة، ومستمر يغلط ويهد ويريد يسحله مرة ثانية. جروا المكتب العميد قوة، وأمير أخذوه وياهم. أنا اجت بس ما أخذت كتبي ودخلتني للحمامات أرجف من المنظر والموقف، لأن الكل شافني. يعني أنا سبب العركة. بقيت أدب ماي على وجهي، رفعت يدي أشوفن يرجفن مثل السعفة. بسمة، اهدي يا معودة، يطب مرض بالكت ينفصل ويكفينا شره. ساندرا بس يستاهل أكل كتلة أسبوع عمره. لا أريد أطلع للبيت فدوة. ساندرا وأنا طالعين عندنا امتحان قعدي وسكتي، وأصلا السالفة مبينة. هو يومية يسوي مشكلة أكبر من راسه ويرجع. لا طلعنا بالطريق، صار بوجهي أمير، وماخذ كتبه بيده ويتخازى وياي. خازة، بس وجهه مقلوب قلب من الكتلة المعدل اللي أكلها. بعدها طلع وراء النقيب راهب يمشي بكل اتزان بخطوات واثقة. سحب نظارته ولبسها وتصافح ويا العميد، وإجا يتقدم باتجاهنا. راهب اعتذر بنات ثاني مرة. هذا يصير موقف مو حلو، يمكن واحد يقولن عني أبو المشاكل. لا ردت وجهي عنه، ما أعرف شحكي. ساندرا، شكرا أستاذ، لو تحب نقول سيدي. راهب، ما بيناتنا رسميات إن شاء الله. شو تحبين تصيحين صيحين. ست لارا، خو ما بعدش خايفة لأن شفتش ترجفين. لا ما بيها شي، جاوبت بسرعة. تركتهم ومشيت،
وهو طلع من الكلية صعد سيارته وشخطها، وساندر نزلت دوسة ونص صب رزالتي. ساندر ثول، حتى ثول ايش بيك مصدوع رجال ثاني مرة ينغدك من موقف وانتي مثل البومة مبوزة بوجهه، وحتى تشكرين ان خلصنا من الحشرة امير. لا انفضت من كلامها. قصدك مرة حاول يصدمني وشي عادي، ويعتذر، وهالمرة ما مجبور يسوي عبكة قدام أمة محمد ويحطني بهيج موقف سخيف. شوفي الحكي راح يطلع علي عني ومنا وجاي بس بسبب عمي بالحقيقة. ساندر لا تخافين، الكل يعرفون هو شنو وانتي شنو. أكيد ما حد يحكي عليك ولك بومة. تمنيت أنا مكانك واحد مثل النقيب راهب ينقذني، إلا طق أسبوعتين بالجامعة. عيب تصرفي وياه بهالشكل. المفروض تشكرين من الرجال على تصرفه وياه. لارا رجعت للبيت مالي خلق موقفه ببالي من الذكر ضرب الأمير يكذبه جلدي عبالك يضرب حيوان مو بشر قدامه. بقيت ألوب بفراشي حاسة نفسي غلطانة بسبب تصرفي مهما يكون هو دافع عني وتحرك بسبب. فتحت الجراب، طلعت الكارت، أخذت الموبايل، ردت أتصل بي بدأت أتصل بس بسرعة. تراجعت وشمرت الموبايل وبداخلي أقول شغلة راحت وولت. أي شخص ما كان يسوي نفس السواد ذلك ماكو داعي أعتذر. بغيت صرفنا على الكارت، شي بداخلي يحفزني حتى أتصل. لزمت الموبايل، دقيت الرقم وانطيت اتصال. توترت وخفت بسرعة، رفضت وأنا قلبي يدقن. خرب حظي. هو شلون عادي ومجرد اتصال حتى اعتذر؟ ليش التوتر والقلق؟ فزيت من صفقتي على صوت موبايلي، رفعته وصدمت. هذا رقم أي رقم؟ بس بسرعة اتصل، بغيت متردد أجاوب لو ما جاء. قربت تنتهي مدة الاتصال. دست أوكي، جاوبت، إجاني صوت راهب. ألو تفضلي. لا خباب بالحظ، قبل ما أحكي عرف أنا بني. قلت له بصوت واضح بتوتر أحم: الأستاذ راهب أنا. لا راهب. لا رد أحكي. قال راهب. ها لا ذكرتش. نعم تفضلي. لا ما أعرف ليش ضجت، لأن ما عرفتني. أحس روحي التوتر اختفى لأن ماكو داعي لهاي الشي. قلت له بنبرة أشبه الحد: نعم أستاذ أنا لارا. لي قبل ما أكمل قال راهب اللي اتحارش بها الولد. إيه تفضلي. لارا تنرفزت من طريقة كلامه. قلت له أعتذر لأن أخذت من وقتك، بس حبيت أشكر حضرتك، لأن لو ما أنا السبب ما كانت حركت بالكلية على عمودي. راهب: لا وردة، ما صار شي. أي شخص بمكاني يسوي نفس وأكثر. لا أوكي أستاذ، أشكرك على وقتك وتصبح على خير. قبل ما يجاوب سديته وشمت الجهاز وأنا أدردم وأقلد على كلامه. رجعت أحاكي نفسي هو رجال لا يعرفني ولا أعرفه. إيش دعوة سبب النفسية كلها التوتر والقلق والخوف. سمعت صوت موبايلي، فتحته، شفت طلب صداقة على فيس. دخلت بدون ما انتبه، وكان انصدم بصورته. ورجعت إيديا بشفت وأنا بوعى صوته. كانت كلش قريبة عبالك مقطعها إلى مصور محترف ملتقط. دخلت على الرسائل، شفته كاتب راهب ما كلمت كلامي حتى استد بوجهي. هاي وحدة وياك. لا ما عرفت شنو قصده. رجع طلع جاب الكتابة: راهب ليش ساكتة؟ لا ايدي ترجف كش. قلت له شحشي. راهب عيشي. لا مثل شنو؟ راهب بكيفك. لا بس ردت اعتذر. راهب مو قلنا خلص واعتذارك مقبول، ما ناوي تخطين مرحلة الاعتذار. لا كلامه ما اعرف شو يقصد بيه. قلت له ايش تقصد راهب؟ لا شي مهم، تصبحين على خير ولا تسهرين هواي. لا هو منو حتى يحكي وياي هيج؟ وليش مكبر راسه؟ واعتذر منه. طلعت من المحادثة بعد ما إذا حكيت وياك أطلع غبية. شمرت الموبايل على المخدة ورجعت جريته. صار عندي فضول استكشف البروفايل مالته. دخلت على صفحتين، نشر صورة هو وشخص ثاني واثنينهم نفس الزي العسكري، مبين من وقتهم أصدقاء مقربين. هواي صورة له بالزي، بس صورتين بالزي الخليجي: واحدة لابس دشداشة بيضة وشماغ وعباية سودة علم تونة والسبحة بيده وواقف يم سيارته، والثانية لابس دشداشة خليجي ولافل شماغ ولفة خليجية. بغيت مركز الملامح بشرته الحمضية وحواجبه اللي عبالك سيوف مثل عيون البينات أو بالأصح عسلي ونيان. شوارب كثيفات خشمة عبالك منحوت. هزيت راسي الأنف الأفكار علي مركزة بيها القد. جتني مسائل عن ماسنجر راهب ليش الهسة متصلة. لا بسرعة طفيت الشبكة وطلعت من الفيس مثل الشاردة. ورجعت ضحكت على عقلي عن شوية وسمعت كلامه. خرب عقلي. هو منو أخاف منه لو أسمع حكايته؟
وهو ما صام يومين ما شفته. فذهب أختها راح تتصل حتى تعتذر، ذلك كنت انتظر جاني رقم غريب. كنت حاس متأكد هي ثواني وانقطع الخط قبل ما أجاوب. قل شكلك مترددة، بس والله المهم توقعين بيدي. حكيت وياها تعمدت أتنرفزها، عجبني ألعب بأعصابها. سددتها بوجهي، تمنيت يمي يمكن أخلي دمها بطولها من حرقة قلبي. دخلت على الكاشف، شفت رقمها رابطة بالفيس. دخلت على صفحتها كاتبة اسمها مدللة أبوها. ضحكت باستهزاء. غريبا أطلع هذا الدلالش من خشمش. ست لارا جلال العام. أذون على صوت الطير اللي عندنا موتنا.